إذا هنا غادي ناخدو un exercice d'application. Soit un dipôle est alimenté sous une tension I de T égale 311 cosinus oméga T est parcouru par un courant I de T égale 3 cosinus oméga T moins pi sur 3. Alors هنا بغيت غير نوضح واحد المسألة. un dipôle, هاد un dipôle هذا راه ممكن نقصد بها parfois une résistance, parfois une bobine, parfois une résistance مع une bobine en série, en parallèle, n'importe quelle chose. Je m'intéresse pas par la nature de le dipôle, واش inductif واش résistif. عندي la tension au borne de dipôle هذا, عندي la tension, le courant qui circule dans ce dipôle. غنحاول نجاوب على هاد les questions اللي عندي, des simples questions. Alors nous avons l'expression de U complexe et I complexe. يعني هادو عندنا la représentation temporelle, حنا عندنا la représentation ديال الكورون temporel, حنا غنخليوها la représentation complexe. S'il vous plaît, repose la vidéo, حاولوا تخدموا هاد les questions راسكم, ce sont des simples questions. هنا راه كاينه la réponse, سالي وتأكدوا هادشي باش تستافدوا ان شاء الله. دونك كنبداو اول حاجه بلا طونسيون. دونك هي 311 اكسبونسيال جي 0 هي 311. لو كورون كذلك هي اي هي 3 اكسبونسيال موان جي بي سور 3 باسكو عندنا لو ديفازاج نيجاتيف موان بي سور 3. دونك هي 3 كوسينوس ديال موان بي سور 3 بلس جي سينوس موان بي سور 3. اوكي دونك لي كالكول نيميريك. دونك عطانا اي كومبلكس هي 3 sur 2 موان جي 3 racine 3 sur 2. La deuxième question est l'impédance. Calculer l'impédance de dipôle. Par définition de l'impédance. Toujours quand on parle de la définition. L'impédance, la définition de l'impédance complexe, il y a la tension complexe sur le courant complexe. D'accord. Donc on a déjà l'expression de la tension, on a l'expression de le courant. Il suffit d'appliquer l'impédance de le circuit. Bien sûr, la tension complexe est un nombre réel. Et le courant complexe 3 exponentiel moins j plus 3. كاين اللي غادي يقول لي علاش ما خدمتيش ب 3 sur 2 moins j 3 racine 3 sur 2. خدم باللي بغيتي. ليسونسيال هو انك توصل لا ريزولطا. الا خدمتي بهذه غادي تطول عليك الحساب, غادي يولي الحساب ان بو كومبليكي, وكاينه بروبابيليتي كبيره باش تغلط في لي زابليكاسيون نيميريك. هنا عندنا من بين البروبريتي ديال ليكسبونونسيال اننا الا طلعناه الفوق غادي يولي عندنا ليكسبونونسيال بوزيتيف, يعني غادي يولي عندنا ليكسبونونسيال بلس جي sur 3 وغادي نبغي غنديفلوبي لو كالكول كما غادي تشوفوا دابا. داكور. دونك زاد قلنا هي 311 سير 3. هاد ليكسبونونسيال طلعناه ولا عندنا ليكسبونونسيال ديال بلس جي بلس سير 3. خلينا هادي اي هاد لو موديل هذا درناه اون فونكسيون ديال كوسينوس و سينوس. هاد لا بارتي هادي ديال ليكسبونونسيال جي بي سير 3 هي كوسينوس بي سير 3 بلس جي سينوس بي سير 3. اون سامبل ابليكاسيون نيميريك. لقينا فينالمون ان لامبيدونس ديال هاد لو سيركوي هذا هي 51.83 بلس جي 87.77. هذه هي لامبيدونس ديال السيركوي. Troisième question, quel est le déphasage de U par rapport à I? كنعرفوا دائما على ان باش نلقاو لو ديفازاج il suffit اننا نحسبوا لارغيمون ديال لامبيدونس. اوكي دونك لو ديفازاج قلنا لارغيمون ديال لامبيدونس هنايا ديال زد سي ان نومبر كومبلكس. دونك هي لارغيمون ديال هاد لا كونتيتي هادي. Bien sûr, par définition, l'argument de un nombre complexe, il y a l'arc tangente ou la tangente moins de la partie imaginaire sur la partie réelle. Finalement, par une simple application numérique, on a le déphasage تقريبا 60 degrés. هنا ما تنساوش غير ملي تستعملوا tangente moins 1 ديال هاد les applications لا كالكول. شوفوا واش عندكم لا كالكول بالدوغري ولا بالراديان. تاكدوا على انها بالدوغري باش يخرجوا لكم les applications numériques هما هادوك. دونك لقينا le déphasage. Finalement, le traçage de diagramme de Fresnel. Alors, عندنا كلشي هنا باش نتراسيو لو دياغرام دو فرينيل ديال هاد لو كورون اي لا طونسيون. اول حاجه كنديرو كنتراسيو لاكس دي ريال وكنبداو. من الافضل انا كميثود سينو راه كيما قلت لكم هادو سوسون اللي كيكونوا سوسون دي فيكتور تورنو, يعني اللي بغيتو تختاروا كوم اوريجين دي فاز تختاروا. راه ممكن تختاروا لو كورون كوم اوريجين دي فاز وتخدموا عادي. واحد اخر يختار مثلا لا طونسيون كوم اوريجين دي فاز ونخدم عادي. انا كنحاولوا نسهلوا عليه. الوغ هنايا اول حاجه شنو كنديفينيو بعدا ان سونس دو روتاسيون اللي جينيرالمون كناخذو هو لو سونس اونتي اورير, لو سونس بوزيتيف ديالنا. اوكي ثاني حاجه اون فا تراسي U. هيا اون فا تراسي U, سي ان نومبر ريال بور. من بعد غادي نشوفوا لو تراساج بار ليشيل. ندير لكم ان اوتر اكزرسيس كندير فيه لو تراساج هنايا بار ايشيل
باش تعرفوا حتى كيفاش اكسبلوطيو هادو دياغرام دو فرينيل اون براتيك. ثاني حاجه شنو نطراسيو لو كورون. دوكا هو لو كورون، اوكي فين هو لو كورون؟ هو هذا لو كورون. لا نورم ديال هاد لو فيكتور هذا ايغال 3 اي لو فاز ايغال موان بي سور 3. هي هادي لا فاز موان بي سور 3. لو كورون عنده لو ديفازاج نيجاتيف دونك راه اون روتار بارابور لا طونسيون دو بي سور 3. هي هادي بي سور 3 داكور. دونك صافي سالينا. مازال نشوفو دي زيكزامبل ان بو كومبلكس. هذا سي جوست بور لابرونتيساج، كنحاولو بشويه بشويه. دونك انا كنظن على ان مفهومه لا ميثود ديال التراساج ديال الدياغرام دو فرينيل. سي سامبل، سي تري سامبل. شوفوا اون دوزيام ابليكاسيون ان بو كومبليكي على الاولى، سوا لي طونسيون سويفون. دونك دابا عندنا جوج ديال لي طونسيون، دابا بجوج ما عندنا دي فازي ما كاينش دابا كوسينوس اوميغا تي. عندنا البروميير طونسيون هي U de 1 de t égale 20 cosinus oméga t moins pi sur 5. عندنا U2 de t égale 30 cosinus oméga t plus pi sur 6. alors هنايا شنو مطلوب منا؟ calculer puis tracer la tension. U3 هي U1 de t plus 3 fois U2 de t. attention 3 fois U2 de t. alors دابا الناس اللي توجور ما كتفضلش تخدم لا نوطاسيون كومبلكس، فوالا ممكن انكم تحسبوا لنا لا طونسيون هادي بطريقه من لا تريغونومتري اللي كتعرفوا، ونشوفوا شكون غادي يسبق. اوكي دونك حاولوا تخرجوا راسكم بلا نوطاسيون كومبلكس، ديروا بوز لا فيديو باش تستافدوا، سينون تبعوا معنا لا ريبونس. الوغ اول حاجه اش كنديروا؟ كنحسبوا لي طونسيون كومبلكس. الوغ U1 توجور هادشي ديجا درنا فيه دي زيكزامبل حطيناهم كيفاش لو كالكول. فينالمون كنلقاو على ان لا طونسيون كومبلكس U1 ايغال 16.18 موان جي 11.6. دابا خصنا نلقاو لومبليتود كومبلكس ديال ديال U2 دو تي. اوكي دونك نفس الحاجه U2 دو تي. هنا عاوتاني راه كاينه واحد الموان. نو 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 بليس ديزولي انا اللي ما شفتش هادي، سي اون بليس صافي ما غلطتش. عند بالي انا كاينه موان داكور. دونك انا بليس بي سور 6. دونك انا عندنا 30 اكسبونونسيال جي بي سور 6. درنا ليكسبونونسيال اون فونكسيون ديال كوسينوس سينوس، لقينا بلي راه U2 de t égale 25,98 plus g fois 15. شنو بقى لنا دابا؟ بقى نشدو هاد U2 ملتيبليو بار 3 ونزيدو على U1 de t هي هادي، ونشوفو U3 اللي غيكون هو ان نومبر كومبلكس نيت، ونشوفو كيفاش نكسبلوطيو عاوتاني دوك لي زانفورماسيون اللي جايين. داكور دونك دابا شنو عندنا؟ U3 كومبلكس ايغال U1 كومبلكس plus 3 fois U2 كومبلكس. الوغ هنا شنو طالب منا بدا قبل؟ كالكولي بوي تراس. انا راه باغي U3 دو تي، باغيش انا U3 كومبلكس، باغيش لومبليتود كومبلكس ديال U3، باغي لو سينيال ريال ديالي كيفاش غيكون. كيفاش لاش ديت ان سينيال لي لومبليتود ديالو 20 فولت، فهم معايا بحال هكا، و ديفازي بي سور 5 بارابور ا لوريجين دي فاز، و ان اوتر سينيال لي لومبليتود ديالو 30 فولت on avance de plus pi sur 6. جمعت هاد لي سينيو بيان سور غيعطيني ان اوتر سينيال سينوسويدال، مي ما خصني نعرف لا لومبليتود ديالو اي لا فاز ديالو. اوكي دونك شنو درت انا بعدا؟ حطيت ليكسبرسيون كومبلكس U3 de t égale U1 كومبلكس plus 3 fois U2. درت لا ملتيبليكاسيون ديال 3 fois U2 كومبلكس اللي هي هذيك هنايا، فينالمون خرجت لي U3 كومبلكس هي 94.12 بلس جي 33.4. دونك دابا باش نرجع ل U3 دو تي، دابا انا عندي U3 كومبلكس. الا بغيت لومبليتود ديال U3 غادي نحسب لو موديل ديال هاد النومبر كومبلكس. الا بغيت لا فاز ديال هاد U3 دو تي غادي نحسب لارغيمون ديال هاد النومبر كومبلكس. اوكي دونك لومبليتود ديال هاد U3 هادي ما هي الا لو موديل ديال هاد النومبر كومبلكس هذا، هي 99.89 فولت. الا بغيت لو ديفازاج، اتونسيون هنا بلاتي هنا شنو حسبنا؟ هنا حسبنا غير لو موديل، هنا ما حسبناش لا فاز ديال U3، حسبنا لو موديل ديال U3. اوكي هنا لو ديفازاج اونتر U1 et U2 de t، دونك لو ديفازاج اللي كاين بينات هادو كنديرو لهم لا صوم U de t moins les moins pi sur 5 هي بلس، دونك هي 11 sur 30 fois pi. دونك هنا راه غادي نحسبو من بعد، ما عرفتش واش درت البونس راني درتها، غادي نحسبو هاد لا فاز ديال هاد لا طونسيون U3. فوالا هي لو ديفازاج ديال 3 غير واقيلا في لانيماسيون. ايوا ما نحط هادي، حطيت هادي هي الاولى.
سينو راه هي كاينه هنا. دونك لو ديفازاج، الوغ لو ديفازاج من لا ميم اكسبرسيون. شنو قلنا لو ديفازاج؟ ما هو الا لا طونجونت ديال لا بارتي ايماجينير سير لا بارتي ريال، 33.4 سور 94.12 فينالمون غنلقاو 19.53. دونك شنو نقدروا نفهموا بلي هاد او 3 دو تي هي 99.89 كوسينوس اوميغا تي بلس 19,53. دونك راه on avance par rapport à l'origine des phases de 19,53. D'accord? Donc on a calculé E3. D'abord on tracer l'échelle. On va vous من بعد l'importance de l'échelle. انا درت لو شوا ديالي على حساب لي طونسيون اللي عندي، على حساب داكشي اللي بان ليا هو هذاك. قلت كل 20 فولت كوريسبوندون ل 2 سنتيمتر، كل 20 فولت كوريسبوندون ل 2 سنتيمتر. مثلا هاد لو فيكتور اسوسيي لهاد لو سينيال هذا U1 دو تي غادي تكون لا نورم ديالو هي 2 سنتيمتر. داكور؟ دونك هنا عندنا 99 فولت، قاعدة الثلاثية 99 في 2 سور 20 كتعطينا 3.9 سنتيمتر. اوكي، اي لا ميم شوز بالنسبة ل U2. مي هنا راه عندنا U2 فوا 3 يعني 3 في 3 ديال السنة. دونك توجور غنتراسي لوريجين دي فاز ديالي ولا لاكس دي ريال. شنو كنتراسي U1 دو تي، فوالا U1 لا نورم ديالو ايغال 2 سنتيمتر اللي هي كوريسبوندون ل 20 فولت، اي لا فاز ديالو بيان سور فاز نيجاتيف. علاش؟ لاننا عندنا موان بي سور 5، دونك هنا عندنا موان بي سور 5. بروميير شوز. لا دوزيام دي شوز شناهي؟ غادي نتراسي 3 فوا U2. تروازيام دي شوز اللي غادي نديرها هي انني غندير اون ترانسلاسيون ديال U1 دو تي. غادي تعرفوا علاش. باش يسهل عليا لاصوم، لان ملي كيكون بحال هكا كنجي لاصوم ديال هاد الفيكتور هذا بلس هذا هو هاد الفيكتور هذا اللي غادي يجي من هنا غادي تلقاو هنا في هاد البوان هادي. داكوغ؟ سينو راكم تقدروا تستعملوا الكومبا باش تلقاو لاصوم. انا كنستعمل الطريقه هذه، هي سهله بزاف. الوغ دابا هنا U3، فوالا U3 هو لاصوم ديال 3 فوا U2 كومبلكس بلس U1 كومبلكس، هذا هو U3. ولا فاز ديالنا هي هذه، هي 19.53 اللي كاينه هنا. الوغ فرضا اننا ما حسبناش U3 هنايا كاع، ما حسبناهاش، جينا وطراسينا U1 ياك وطراسينا 3 فوا U2، ولكن طراسيناهم بلا شاد وعطانا هذا الشكل هذا وحسبنا لاصوم. الوغ يسيفي انني نجيب اون غايغل ونعبر هاد U3 شحال فيها من سنتيمتر، نعبرها شحال فيها من سنتيمتر ونضربها في ليشيل ديالي، وديك لا طونسيون اللي عطاتني راه هي لا طونسيون فاي ديال U3. سينو باش نحسب فيه غادي نجيب هنا نصف دائره وغادي نحطها ونحسب لو ديفازاج، لا فالو ديال لو ديفازاج، وهداك الشيء اللي عطاني راه هو لو ديفازاج ديال U3. داكور؟ دونك راه سي سامبل باش انني نخدم بلو دياغرام دو فرينير. اوكي، على ميم ابليكاسيون. دونك هنايا بغيت نوريكم واحد لا ميثود اخرى دو كالكول. نعقل معايا على هاد لا فالور هادي هنا 99.89 ولا فاز هي 19,53. اوكي، دونك انا غنخدمو بلو كالكول فيكتوريال. الوغ هنا شنو عندنا بغينا نديرو لا سوم ديال دو فيكتور. اوكي، دونك U3 en module complexe égale U1 plus 3 fois U2 au carré plus 2 U1 3 fois U2 fois cosinus entre le vecteur U1 et le vecteur U2. هذه par définition. باش نديرو لا سوم فيكتوريال، هذه هي لا ديفينيسيون ديالها، ما عندك ما تغير فيها، ما عندك ما تفهم فيها، تحطها هكا. الوغ هنا شنو عندنا؟ U1 عندنا 20، دونك لا نورم ديالها 20 au carré plus 3 fois 3 هي 90 au carré plus 2 fois 20 fois 3 fois U2 هي 30 في 3 هي 90 و لو كوسينوس ديال U1 et U2. وديجا كنا حسبنا لو كوسينوس ما هو الا لا سوم ديال بي سور 6 بلس بي سور 5 كتعطينا 11 بي سور 30. دونك الا افيكتينا هاد لي كالكول هادو اون تروف كو هاد لا فالور ايغال هاد لا كونتيتي هادي مي او كاري. باش نلقاو يسيفي اننا نديرو الغاسين ديالنا غنلقاو 99.82. لا قبل شحال كنا لقينا قبل 0.82. دونك avec une précision, d'accord? Donc c'est une méthode basée sur la somme vectorielle. Et bien sûr la représentation ديالنا et bien sûr هنا بغينا نعرفو لا جينا حسبناها. دونك جي effectué les calculs avec bien sûr ما درتوش avec précision، عبرت
باش نوريكم ليكزامبل. هاد 3 لقيتها هي 10.6 سنتيمتر. الوغ ضربنا في البلاشير ديالنا 10.6. انا خصني ندير 10.6 ماشي 10.4. ضربنا في ليشيل اللي هو 20 ديفيزي بار 2 باش نلقى لا فالور اون فولت 102. وهنايا 99.88. دونك راه تقريبا هي داكوغ. دونك كاين دي فود ديال دو ميزور.